الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. وبعد، حضرة رئيس الحفلة المعظم، أساتذة الكرام وإخواني في الله، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع خطبة الحجاج بن يوسف الثقفي. يا أهل العراق، إن الشيطان قد استفتنكم فخالط اللحم والدم والعصب والمصامع والأطراف والشغاف، ثم مضى إلى الأنخاض والأصماخ، ثم ارتفع فعشف، ثم باد وفرخ، فحشاكم نفاقا وشقاقا، قد اتخذتموه دليلا تتبعونه، وقائدا تطيعونه، ومؤامرا تستشيرونه، فكيف تنفعكم تجربة أو تعدكم وقعة أو يحدثكم إسلام أو يردكم إيمان؟ ألستم على أصحابي بالأهواس حيث رمتم المكر وسعيتم بالغدر، وظننتم أن الله يخذل دينه وخلافته، وأنتم تتسللون لواذا وتنهزمون صراعا. ويوم الزاوية وما يوم الزاوية، بها كان فشلكم وتنازعكم وبراءة الله منكم ونكوس ولده عنكم، إذ وليتم كالإبل الشوارد إلى أوطانها، النوازع إلى أعطانها. لا يسأل المرء منكم مناخيه، ولا يلوي الشيخ على بنيه، حتى علقمكم الرماح وقصمتكم الرماح. ويوم دير الجماجم وما يوم دير الجماجم، بها كانت المعارك والمراحل، بضرب يزيل الهام عن مقيل ويذهل الخليل عن خليل. يا أهل العراق، أهل الكفرات والغدرات والثورة بعد الثورات، إن أبعثتم إلى ثغوركم غللتم وخنتم، وإن أمنتم أرجفتم، وإن خفتم نافقتم، لا تذكرون حسدا ولا تشكرون نعمة. هل استخفكم ناكث أو استغواكم غالب أو استنصركم ظالم، إلا وطبتموه وآويتموه ونصرتموه ورضيتموه. أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.